عبر ليا كيلو من الحمراء. بعد السيده، واش بحال بحال، كي الحمر كي هذا؟ بحال بحال. نخلطوه. نعم، تقيسيش بيديك، قال لك السيد ما تقيسيش بيديك. دير كيلو من تما. وهذا شحال شاديه؟ 380 ياك؟ طيبه طيبه. كيلو البنان هاي. نديو الشهديه حتى هي. دري كيلو من هادي عافاك، شي وحدين طيبين. كيلو سيدوك طيبين، كيعجبني انا الحاجه الزوينه. الدلاح شحال الكيلو؟ لا، 70. 70. بوعويده شحال؟ شحال قلتي؟ 300؟ قاصحه، باقا قاصحه. كيلو باقي جديد جديد. جديد. الاولى خديتي منها. يلاه شرينا نص كيلو. خديتي الاولى خديتي منها. الليمون شحال؟ 6 دراهم. ونص. خارجين انا وبنتي نخلقوا السعاده، انا وبنتي بوحدنا. خديت واحد شويه ديال ال dessert، شاركت معكم ال dessert ديالنا. تبارك الله ال dessert زوين ولكن غالي شويه، خديت غير شويه شويه من الحاجه. ولدي ياسين قال لك والو ماما جيبي لي التفاح، جيبي لي هادي، جيبي لي هادي، ولا حاجه بغى منها شويه. ايوا غاديه بهاد الزين، هاد البوكوصه، غاديه بهاد البوكوصه نمشيو ناخذو شي رايب. ما عرفتي محلبه فين غنمشيو، والله ما عرفت انا محلبه فين غنمشيو. حتى انا كنت مش محتاجه. ولا اختي عرقيها عرقيها والرحيم الله. الاجواء اليوم بارد الحال الحمد لله، الدنيا زوينه. ها مدينه هواره، مدينه زوينه وجميله فيها ما يتشاف. كندورو مع راساتنا انا وبنتي. نتمنىكم ديروا لايك وتشتركوا في القناه. ومعكم الاجواء ديال الدراوش، الاجواء ديال الدراوش. وبنتي غاديه. هزي اختي هاد الميكه راه ثقلتني. هزي عليا الميكه. شوفوا ال dessert اللي جبت. عرفتي بنتي اش دارت ليا؟ عرفتي بنتي اش دارت ليا؟ لا غنقولها ليهم اختي باش يعرفوا اش كاين. عرفتوا بنتي اش دارت ليا؟ عرفتوا بنتي اش دارت ليا؟ انا عرفت على الميكا ديال ال dessert، قلت لها هزي ليا ال dessert ميكا، وبقات اخوتي كتحشي يديها من الميكا وكتبقى تجبد. هذه الشهديه، هذه حب الملوك، وبقات كتاكل. كي غنديروا معاها دابا مع خيتي هذه؟ كي غنديروا معاها؟ قلت لها خليه حتى للدار يتغسل بعدا، راه كيكون فيه الميكروب. لا خصو يتغسل ال dessert، حنا ما كناكلوه حتى كيتغسل، يدار ليه شويه ديال الخل باش تغسل ليك الخضار بجافيل. لا ضروري يا بنتي الماء ضروري. شرب الماء مسكين، شرب الماء. شرب الماء. دريها. نرشو الماء، شنو نرشو الماء؟ هذا اللي. شكون اللي رشو؟ شكون اللي رشو؟ شنو الماء؟ لا على الشهديه ودار ليها بحال هكا. كي دار ليها؟ رشها بالخل الماء. رشها بالسلامة. يا بنتي قالت لك قلت لها غنمشيو للمحلابه ناخذوا شي حاجه ناكلوها، قالت لك لا، قالت لك بغات البيتزا. شوفوا دابا مع هاد البنت قالت لك هي البيتزا. غادي ناخذ البيتزا انا. بيتزا احسن؟ بيتزا احسن اصلا. هو اخوتي بقاو معايا غنمشيو اختي نقلبوا على البيتزا فين كاينه. شو على داك خينا اللي كناخذ البيتزا عنده زوينه الصراحه، كيدير البيتزا زوينه، غنمشيو عنده ناخذوا عنده البيتزا. ايوا هادشي اللي كاين. ما علينا عندو الخاطر لاله خديجه. هكا ضروري نديرو لك اختي الخاطر. كلشي على خديجه. درهم. ها؟ باش نكبر نعطيك درهم. باش تكبري تعطيني درهم. درهم. ويلي ويلي ويلي. اصلا شكون اللي كاع غادي نخدم عليه؟ ها؟ فكريني في الكفته. بغاو ليا المقارونيه رقيقه، غنشوف واش غنلقاها هنا في هذا المحل. هادو ديال الخبز زوينين هادو، نعمروهم. همبرجر. همبرجر. فينايا؟ المقارونيه صافي ياك. ماما، هذيك. المقارونيه رقيقه، ديك الرقيقة مرة ماشي سباكيتي. سي سباكيتي زعليا. لا لا. اندومي. كفتة. يلا الحمراء الحمراء. شنو كاين عندك هنا؟ الله يحفظك. دابا العيد. 20 درهم ياك؟ واخا ناخذ شوية ديال شنو بغيتي، واش ديال الكفتة داكشي يكون. يا سلام، راه هذا هو المحل ديالنا اللي كنتقداو من عنده ديما، كنصيفط لكم ولادي. نعم، ايوا شدي البلاصة، يلا نديرو la dinde ولا بغيتي الصوصيط؟ بغيتي الصوصيط، صافي. ما تقوليش ماماك ما كتهلاش فيك. ها مش مشكل. هذا سخون، هنا بزاف.